السلام عليكم، نتمنى كامل تكونوا صافا بيان الحمد لله، تكونوا في احسن صحه. اليوم جبت لكم واحد الوصفه هايله هايله هايله. على بالي كامل تقولوا الدجاج بنين ومنا، لكن اليوم راح نقول لكم على واحد الطريقه يعني تخلي الدجاج تاعكم بنين بزاف بزاف. بالنسبه للوصفه هذه صدقوني اذا جربتوها راح توليو يعني ديما معتمدينها، وراح تخلاو على كامل الوصفات الاخرى. سهله سهله جدا، وراح تكون لكم مام في البنه راح تكون بنينه وسهله ثاني. هنا انا واش درت، حطيت دجاجه يعني تكون متوسطه، ما درتش دجاجه كبيره. مام الدجاجه اللي تكون كبيره راح تصلح لهذه الوصفه. جربوها فقط، شوفوا مام الفريت اللي درتها معاها يعني طايبه زبده ومام في البنه بنينه. واش راح ندير؟ راح نجيب دجاجه قطعت معها البطاطا، راكم تشوفوا فيها قطعتها قطع عشوائيه. الدجاجه هذيك واش راح نديروها؟ راح نفتحوها. الدجاج اذا تبلتوه راح يبقى لكم من البرا سيرتو الجلده تاعو هذيك تكون بنينه، لكن من الداخل راح يجيكم صامت. هنا لازمتنا نفتحوه كيف هكا كيما راكم تشوفوا. فتحوه وين بغيتو تفتحوه فتحوه، المهم تفتحوه باش يدخلوا لي زيبيس هذيك والتوابل كامل تدخل فيه يعني ويجيكم هايل. المارينه واش راح نديروا؟ في بول حطيت الملح، ديروا كونتيتي تكون شويه مليحه ماشي لدرجه يكون مالح. درت التوابل تاع الدجاج، درت شويه فلفل احمر، درت لهنا كمون اللي يعطيه بنه هايله. هنايا فلفل احمر، حبيتوا ديروا الحلو حبيتوا ديروا الحار، المهم اللي بغيتوا. حبيتوا ديروا درت ثاني هذا فلفل كحل، حبيتوا ديروا معاه شويه قرفه شويه زنجبيل شويه ثوم مجفف. هذم كامل اللي يديروا. مش راح ندير معاه الثوم الخضر هكاك، مش راح نديرو فخي، مش حنديرو. درت معاه شويه تاع الزيت، ما ندير معاه لا موطارد لا مايونيز لا ثوم لا حتى حاجه، لا بصل لا والو. المهم غير هذه التوابل اللي درتها بالبانسو. راح نديرو راح تدهنوا هذيك الدجاجه تاعكم، لكن الاهم انه راح ندخلوا هذيك لي زيبيس في هذوك الثقوب اللي درناهم وفي الفراغات اللي تلياوها كامل راح ندخلوها فيها. حين ديروه من الداخل ومن برا. بالنسبه للتوابل تاع الدجاج انايا شريتها واجده، اللي ما عندهاش التوابل واجده تقدر دير انواع توابل كامل، تقدر حتى اللي تحب ريحه الكركم ديرو ما كانش مشكل. المهم ما ديروش في ما ندير فيها لا موطارد لا حتى حاجه، غير التوابل برك تبلوه وتحطوه عليها. شوفوا هذا اللمعان هذا اللي كنت تشوفوه يعني ما كان لا صلصه شواء لا والو. خي بزاف يديروها بصلصه شواء، كاين اللي يديروها بصلصه صويا، كاين كلشي راهو متوفر في السوق، بصح انا نديرها غير بهذه التوابل. صدقوني تجيكم واحد البنه عظيمه. بالنسبه للبطاطا راني ما درت فيها والو، ني ملح ني توابل ني حتى حاجه، لانه هنا نغطيها مليح، ما نخليش الهواء يخرج منها باش تجيني زبده. نحطها في الفرن طيب لي الفريت هذيك راح تهبط، ومن بعد هذيك الزيت وهذاك التوابل هذيك، ومن بعد طيب فيه هذيك الفريت وتجيك مام هي بنينه بالبزاف. بالنسبه لمده الطهي تاعها راح نخليها على الاقل الساعه. اذا كانت الدجاجه تاعكم كبيره تخليوها لساعه ونص حتى لساعتين، صدقوني تجيكم تذوب وحدها. شوفوا هذه هنا بالنسبه للدجاجه هنا ما نكفيش. شتو هذيك الصوص اللي بقات لنا هذيك ماشي غير تقولوا نحطوها مع الروز ولا نرموها ولا نديروها مع لابيري ولا لا، لازم لكم تشربوا بها هذيك الدجاجه تاعكم، تحطوها لا كيما هكا. اذا تقدروا تعاودوا تردوها للفرن تزيد تحمر لكم شويه بهذه لا بغيونس هذه، صدقوني تجيكم هايله هايله. سيرتو الدجاج كي يتكل سخون روعه يعني ما شاء الله. راح تخليو على كامل الوصفات، من غير هذه الوصفه راح ما تستعملوش الوصفات الاخرين. والفريت واش نقول لكم بنينه، شوفوا الكولر تاعها كيفاه تبدل، شوفوا واش لي زيبيس اللي معاها مالغري راني ما حطيت لها حتى حاجه، راهو طايب يعني العظم تخرجوه صافي ما فيه والو. هنايا ندير هذيك لابغيونس بهذاك الماريناد اللي درناها وتقدموها. فوالا حطيت له الفريت، حطيت معاه شويه تاع الرز، حطيت معاه شويه تاع سلطه، وتحبوا تحطوا معاه فلفل، تحبوا تحطوا معها مخللات كيما تحبوا. وهذيك لاصوص اللي بقات لي حبيتوا ديروها مع الرز، ديروها مع لابير، ديروها مع شحال من حاجه. هنايا نشوفوا العظم يخرج وحده يعني واش نقول لكم طايبه زبده. فوالا هاي ليك
هايله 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 يعني شنو سيرتو كي تحطوه هو سخون، يعني الدجاج نعرفوه كي يبرد يولي صامد لهنا، لكن هي راهي اللهن ذوب في الفم بصح. وشنو بلا ماريناد هذه اللي درتها لكم والله صدقوني هايله. هنايا شوفوا الفريت يا اخي شتوني ما درت له حتى حاجه، شوفوا الكل تاعها كيفاه تبدل، وشوفوا راهي طايبه زبده وحدها. وشنو هو تحطوها من تحت فقط، وحبيتوا ديروا معها اي حاجه. جربوا الوصفه وما تندموش.